واخيرا تحققت مطالب الجمهور العراقي بالكامل. الجمهور العراقي يطالب بعودة محمد قاسم الى كاساس، وكاساس يلبي الطلب للجمهور العراقي وعودة محمد قاسم الى قائمة منتخبنا الوطني والى صفوف منتخبنا الوطني العراقي. ومو بس هاي يا شباب، تعالوا شوفوني، كاساس يؤمر وبطلب من كاساس عودة علي عدنان الى قائمة منتخبنا الوطني. وعلي عدنان استدعى من قبل كاساس عاجل وبشكل رسمي علي عدنان بالقائمة مال كاس الخليج. الصراحة وللأمانة اللي محلي القائمة جاي يشوفه محمد قاسم بعد معاناة وآداء اللي جاي يسويه بالدوري العراقي. تحققت أمنية محمد قاسم والجمهور العراقي، وأحلى شيء كان هو بالقائمة محمد قاسم يرجع إلى صفوف المنتخب. ومو بس هاي يا شباب، آدم طالب صخرة الدفاع المنتخب الشبابي أيضا يستدعي من قبل كاساس ويعود إلى قائمة منتخبنا الوطني الخط الأول في القائمة. وكل التوفيق لأسودنا الرافدين، وإن شاء الله كلهم أبطال. وشهدت القائمة عودة أسماء كثير، انضافت أسماء كثيرة لهاي القائمة أمامكم.